أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. الله. كل في كتاب مبين. الله الله الله. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا الله. إن هذا إلا سحر مبين. الله الله. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه الله. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. الله الله. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إن
إنه لفرح الله. الله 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 أكبر. أحسنت يا شيخ، بارك الله فيك. جميل الصوت. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات الله الله. أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. الله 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 الله. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائع به الله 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 الله. وضائع به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليك كنز أو جاء معه ملك. الله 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 الله. إنما أنت نذير الله والله على كل شيء وكيل. الله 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 الله. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائع به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليك كنز أو جاء معه ملك. الله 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 الله. الله والله على كل شيء وكيل.
الله إنما أنت نذير والله على كل شيء الله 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 أكبر الله أكبر يا شيخ بارك الله فيك الله وذروا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين الله من دون الله إن كنتم صادقين الله فإن لم يستجيبوا لهم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله الله أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو الله الله فهل أنتم مسلمون الله من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها الله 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 ما شاء الله فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله إليهم أعمالهم
الله. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما الله. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة الله. أولئك يؤمنون به الله. ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده الله. فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا الله. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا الله. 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 الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا الله. وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله الله. وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب الله. الله. ما كانوا
الله الله الله. بارك الله فيك. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم الله. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. الله الله. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا هل يستويان مثلا هل يستويان مثلا أفلا ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله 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 الله. إن شاء الله. بارك الله. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. الله. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. الله الله. فقال
الله رحمة من عنده فعميت عليكم الله أنلزمكموها وأنتم لها كارهون الله ويا قوم لا أسألكم عليه مالا الله إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا الله إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن توليتم أفلا تذكرون الله ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري الله ولا أقول للذين تزدري أعينهم لن يؤتيهم الله خيرا الله الله أعلم بما في أنفسهم الله إني إذا لمن الظالمين الله قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين الله قال إنما
واهدنا